بعث حضرة صاحب السمو أمير البلاد الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ورعاه ببرقية تهنئة إلى فخامة الرئيس تشارلز سافارين رئيس دومينيكا الصديقة. عبر فيها سموه حفظه الله عن خالص تهانيه بمناسبة العيد الوطني لبلاده، متمنيا سموه رعاه الله لفخامته موفور الصحة والعافية ولدومينيكا وشعبها الصديق كل التقدم والازدهار. وبعث سمو ولي العهد الشيخ مشعل الأحمد الجابر الصباح حفظه الله ببرقية تهنئة إلى فخامة الرئيس تشارلز سافارين رئيس دومينيكا الصديقة. ضمنها سموه خالص تهانيه بمناسبة العيد الوطني لبلاده، راجيا لفخامته وافر الصحة والعافية. كما بعث سمو الشيخ أحمد نواف الأحمد الصباح رئيس مجلس الوزراء حفظه الله ببرقية تهنئة إلى فخامة الرئيس تشارلز سافارين رئيس دومينيكا الصديقة بمناسبة العيد الوطني لبلاده.